هسه اذا تسالني وتقول لي ايه اريد اشتري iPad 9 بهذا الوقت، تنصحني ايه لو لا؟ مو بس انت، هواي جاي تجيني تعليقات بخصوص ال iPad 9، ايك نشتريه، ايك انصحنا. حبيبي، قبل ما نكمل الفيديو، قبل ما اشرح لك شو تسوي، تحط لنا like وعاد تنشر، لان ال explore مالتي كلش هابط وتعبان وراح احطه بين قوسين. فدوى قلبكم. اي والله اخوان، اللي حاب يشتري iPad 9 وخايف، بالنسبة لي اقول لك اخذه وانت مغمض. ليش؟ اول شيء 60 frame ورخيص ويعطيك سلاسة، عبالك ايش قد؟ عبالك 120 frame. انا اعرف بيكم انتم خايفين بخصوص هذول اللي قاعد يشوفون مقاطعهم، اللي قاعد يقطع عندهم وعبالك صاير Galaxy. هذول لا عندهم freeze، وذول دائما يقعدون بمكان حار ولا مسوين الرسومات اللي انا شارح لكم عليها. اول ما تشتري قبل تروح تشتري freeze وياه وتطبق الرسومات اللي انا مسوي لك اياها بالضبط. لا تجيني وتقول لي مسويهن اي بالضبط وانت تطلع كل شيء ما مسوي. فهمت؟ ركز وياي بالشرح. اضمن لك انه ال iPad ما يقطع عندك نهائيا، فلا تنسون ال like والمتابعه. اخوكم صقر ال iPad 9.